بسم الله الرحمن الرحيم ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين بسم الله الرحمن الرحيم لا أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد
أو مسكينا ذا مقربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة